المنتخب الوطني لحراسة المرمى بشير بن سعيد، على اليمين وجدي كشريدة، على اليسار علي معلول، قلبي الدفاع ياسين مرياح، منتصر الطالبي، وسط الميدان pivot واحد ارتكاز الياس السخيري مع بن رمضان انيس بن سليمان، والهجوم يتكون من المساكني كابتن الفريق، طه ياسين الخنيسي راس الحربة والياس العاشوري. خيارات منطقية من جلال القادري، سابع مدرب تونسي يقودنا في افريقيا الكان. قلت منطقيا عطفا على الخصم. اليوم يرتاح العيدوني ولابد من التصرف في الجانب البدني وفي تسيير المقابلة في هكذا مباريات. استدل بكلمة الأسطورة رياض البوعزيزي في الاستوديو قبل دقائق من انطلاق. يتقدم المساكني، كرة خطيرة جدا ملعوبة، اللقطة إلى ركن. يتواصل رقمك يا شرميتي. هنا كرة عرضية خطيرة وركنية ثانية. النسور والبداية الواعدة، تسيير أعطت كل ما عندها في الشوط الأول. كرة خطيرة، وين الراس؟ هدف من المجموعات إلى الدور الثاني بالراس، والهدف الأول يضيع. يتألق الحارس الناميبي، يتصدى حارس ناميبيا. تونس والدرس المستفاد من تعثر المنتخبات المرشحة والكبيرة من الجولة الأولى في تاريخ القارة. كرة خطيرة وملعوبة، يربحوا ياسين، ترجع كرة وسط الميدان للمنتخب الناميبي على خطأ، فاول، خطأ واضح على المنتخب التونسي. ملاحظة بعد قليل، مش ممكن الحارس بشير. حذاري من المفاجآت، حذاري من هكذا معطيات. حسابات التأهل تبقى. يوسف يلعب في ال couloir، خيار اخر للتشكيل، خطيرة والحارس يتصدى مرة اخرى ومرة ثانية ومرة ثالثه. الدفاع، المفاجاة الناميبيه، ناميبيا تحرج النسور. اول 7 دقائق rythme. انا كنت نلعب الصرارفي على اليسار، ندخل بالعاشوري على مكانه، معناها اليمين الصرارفي وعلى اليسار في ال poste نتاعو عاشور. انيس بن سليمان هز على اليمين، يدخل المنتخب التونسي على طريق شريده وكرة out. وانيس بن سليمان كان مطالب يخرج كرة من الاول، كان مطالب يوصلها للعاشوري. ال passe للياس العاشوري ماهيش. معلول، علي معلول، برمضان تحت الضغط، حذاري يا دلي. محاولة جديدة من المنتخب الناميبي، كرة برا out من رقم 12 اللاعب مسجل في أول ماتش في الربع ساعة اللي تمنيناها، ولكن أندري أيو اللي في ماتش غانا كاب فيرد دخل في دقيقة 62 عن طريق وجدي كشريدة. الدفاع الناميبي موجود. الربع ساعة الأولى ما نعرفوش شنو يصير، ما نعرفوش سير. واحدة اثنين ثلاثة، الآن يعمل cross بالك بشير، كرة برا out. في 36 درجة الآن pressing في هذا الظرف. كرة ممتازة، عاد مسالو المساكني يوصل، كرة خطيرة، كرة الهدف الأولى على السنترال، وينه؟ هو الكرة الثانية ضاعت على المنتخب التونسي. فرصة مرياح الأولى، مرياح يتحصل على خطأ. 20 دقيقة لعب في الشوط الأول. خطيرة جدا، يخرج كرة صعبة جدا، عرضية أخرى وقريبة جدا لهذا الشباك. في 20 دقيقة فما مشكل في الدفاع. ناميبيا تلعب بشكل ممتاز هجوميا، بس تحكي على ناميبيا في 23 دقيقة كأنه فقدنا التوازن، l'équilibre. لذلك مش التشكيل الهجومي راه معناه باش نربحوا باش نماركيو 16. بدالي حلو، عاود له عاود له، كرة ممتازة جدا ولكن طويلة. ترجع الكرة المنتخب التونسي على القائم الثاني بالراس، الدفاع يتصدى، عاود الياس صخيري، صخيري حاط الكرة بن سليمان، انيس وجدي قاعدين يربحوا في الثنائيات بالمرسى، وقتها اسمه المستقبل الاسلامي. في ال 61 عمار من ريشكو، حذاري، مش ممكن، وعملت rebond الكرة والا كانت جول. خطا فادح في الدفاع، الدفاع ماهوش مهنيني. هذا هو اللاعب هانا موب. يمشي يوسف لكن الدفاع اسبق، يوسف حصل تماس على الحدود الماليه، لذلك ماتش السبت باش يكونوا فيه برشا الاف. من هيثم الجويني، جويني وصل كرة صعيبه، الدفاع قبل لكن علي جابها ما جابهاش، corner، ضربه مرمى. كان بالامكان افضل مما كان. مش على اليمين، جمهور يشجع في الفريق الناميبي هو البش رغم الضغط الدفاعي. عاشوري، عاشوري الاولى والثانية، عاشوري وزع كورة والحارس. اللي كنت فيه نقول هو الصحيح. شفتوا اول ما رد بالك يا علي، رد بالك. منتصر الطالبي. باذن الله. حتى لو خلص الشوط 0-0. ترجع كرة من الياس السخيري، حذاري، كرة خطيرة وصعبة، ارتدت من مرياح، ثم زيد يا علي، حط الكرة الياس، تصرف فيها، ترجع كرة عاشوري، بن سليمان والدفاع، والركنية للنصور، الركنية للمنتخب التونسي. ثابتة عنوان في هكذا وضعيات الصعبة، يمشي بالكرة، تحط بالراس، الدفاع، كانت الكرة قريبة، يخرج بشير بن سعيد. صغيري وقف الكرة، كان قريب لها، كان في الماتش الاول نتاعنا. يلا كرة، دفاع والحارس، الكرة للمنتخب الناميبي، حذاري، ترجع خطيرة والصعبة، ياسين مرياح، باهي، هيثم شويني في خطأ، نعم، بصافرة الصومالي. قد زاد الحكم 4 دقائق وقت بدل ضايع. ناميبيا 1-2، خذاو الثقة، خطيرة جدا، حذاري، التسديد out، ضربة مرمى لبشير بن سعيد من بيتر شالولولي. مرياح، الطالبي، صخيري، عيدوني، بن سليمان، علي في رفع الكرة، الكرة الثابتة، الهدف الأول، والحارس يتصدى لكرة يوسف المساكني. خطورة تونسية من البدايات. يمشي علي معلول، علي معلول يدخل منطقة الجزاء، يوزع كرة corner، خيري، ترجع كرة خطيرة، المنتخب الناميبي، فرصة الهدف، والحارس، والكرة خرجت سلامات، الكرة خرجت سلامات. هذا ما جناه علينا الياس الصخيري، المساكني ينقذ المنتخب التونسي او الطالبي منتصر كتاب. تمشي كرة لمنتخب ناميبي، خطيرة، عاشوري، عاشوري، وكرة ضايعة المنتخب التونسي. هيا واحدة علي، علي معلول يمشي، يوصل بالساكني، اضرب يا جويني، مش ممكن يا هيثم، مش ممكن يا جويني، مش ممكن يا هيثم يا جويني. المنتخب التونسي يرجع، يرجع بن سليمان، وين الكرة؟ خطيرة، المنتخب التونسي والهدف الاول يضيع، corner. تونس تكور الان، الاولاد دخلوا في الكان. باهي الكرة، يوسف المساكني يعديه، يمشي المساكني، يخسر بن سليمان، هم يتأجل، عود معاه، هو على اليسار، هو على اليسار، ما خرجش الحارس، خرج، خرج الحارس، خرج على خير. حذاري باش يقلب الكرة، رد بالك، وخطيرة، والدفاع يتصدى. مررنا سلامات ومرت ناميبيا بجانب الحدث. ترجع الكرة المنتخب، يمشي المساكني، يوسف المساكني، يوسف المساكني شوط، والدفاع يتصدى. شجعان يتقدم بعرضية بالراس، خذاها بيتر تشيلوليلي، والكرة إلى ضربة مرمى. كشريدة يمشي بالكرة المنتخب التونسي، اوه بن سليمان، علي معلول، يمشي علي معلول، كرة بالراس، ومش ممكن، ضاعت الفرصة، ضاعت الفرصة من منتصر الطالبي. شو حذاري، حذاري، مرياح، ياسين بيه، سرعة كبيرة منتخب ناميبيا، توزيعة خطيرة، هيا، مش ممكن، مش ممكن، ياسر عاشوري، وفي تسلل على ما اعتقد، الحارس يتألق على ياسر عاشوري. والهربة من الأربعة، هانوموب يوزع كورة وركن تعمل، خطيرة جدا، والدفاع يتصدى مرة أولى، ماشي معاهم لمسة يد لتونس. كرة منطقة جزاء، هذه باية، هذه باية، خطيرة، جات الكرة، جول، نحاها الحارس بعجوزة، بإعجاز، بأعجوبة، نحاها، نحاها الحارس بأعجوبة. كرة لافو يوسف بالراس، ومش ممكن، ما حبتناش هذه. مرة أخرى المساء خطيرة الكرة هذه، ترجع بالراس، عيسى حطها له، وكرة لمنتخب ناميبيا، أخطر الكرات للفريق الناميبي، ليمبوندي، كرة صعيبة، لفة بالكدا، دفاع يتصدى، والحار خطيرة، وفرصة، الهدف الأول، الهدف الأول لناميبيا، يستاهلوا، يستاهلوا الحقيقة. هدف القاتل على طريقة ماتش غامبيا، هوتو يحط الكرة في الشبكة، كرة ممتازة جدا لمنتخب ناميبيا وجول. هزيمة مش ممكن، والثاني، والهدف الثاني عن طريق هوتو، الهدف الثاني ولكن offside.